عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 781، ونحن في محور الاختلافات في الحج في التشريع السني. وهذه الحلقة عن الاختلافات في محظورات الإحرام. وأهم شيء حرموه في الإحرام استعمال الطيب أو العطور، وبعدين اختلفوا وتبارزوا بالأحاديث. يقول الشافعي في كتابه الأم إن عمر قال: إذا رميتم الجمر، يعني الجمرات يعني، فقد حل لكم ما حرم عليكم إلا النساء والطيب. ده الجزء الثاني 128 129 من كتاب الأم للشافعي. طبعا رميت الجمرة ده ما فيش رمي للجمرات، وبين بقى لك فقد حل لكم ما حرم عليكم إلا النساء والطيب. طبعا ده كلام فارغ، لأن هو بعد أن تكمل الإحرام دخلت في الحل، كل شيء حلال، الاتيان زوجة حلال إلى آخره. لكن أهم شيء حكاية الطيب. معنى كده أن الطيب يبقى حرام أو العطور تبقى حرام استعمالها وقت الحج، وده هجس. وفي حديث ثاني يعني يزعمون أن عائشة قالت، طبعا ده حديث مخالف للكلام الحديث السابق، تقول: كنت أطيب يعني أعطر رسول الله لإحرامه قبل أن يحرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت. يعني عملوا هنا بقى مبارزات بالأحاديث. عمر قال لا، حرام الطيب. قالوا لا، ده عائشة بيقول لا، ده أنا كنت بطيب النبي أو أعطره عشان خاطر يحرم وقبل أن يطوف البيت. وبعدين الأخ مسلم في الكتاب بتاعه في الصحيح بتاعه يقول لك إيه: سألت عبد الله بن عمر عن الرجل يتطيب ثم يصبح محرما، فقال: ما أحب أن أصبح محرما أنضح طيبا، يعني ما أحبش كده، لأن أطلى بقطران أحب إلي من أفعل ذلك. لا، ده أنا ما أحطش عطر، لا ده لما أحط زفت أحسن لي. يقول الراوي: فسب ابن عمر وراح لعائشة، قال لها: ده ابن عمر بيقول شوفوا كيت وكيت وكيت. فقالت: أنا طيبت رسول الله عند إحرامه ثم طاف في نسائه ثم أصبح محرما. طبعا هنا بقى كلام فارغ. ده بيقول وده بيقول ضده. وبالتالي طبعا كما قلنا ابن عمر مش له دعوة ولا عائشة له دعوة، دي ناس بقى في العصر العباسي قعدوا وسكعوا الأحاديث. هم اختلفوا في حكاية الطيب. واحد قال لك ده الطيب حرام، الطيب اللي هو العطر يعني حرام، وده قال لك ده حلال. وده قال لك ان لو والله لو انا لو انطلي بقطران او بزفت او اسفلت احسن من ان يعني اتعطر. فعائشة تقول له: لا، لا طز فيك، ده انا كنت اطيب النبي قبل ان يحرم. ما نرجع للقرآن احسن. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول ايه: يا بني ادم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا ولا يحب المسرفين. دي الآية 31 من سورة الأعراف. خذوا زينتكم. الزينة بتشمل كل شيء، بتشمل اللبس، وبتشمل المظهر الطيب، وبتشمل العطور. خذوا زينتكم عند كل مسجد. بالتالي عند المسجد الحرام أهم، وخاصة بقى أن المسجد الحرام الناس بتلزق ببعضيها في الطواف وفي كذا وفي كذا، تبقى زنقة والعرق بيطلع، تبقى ريحة مقرفة. إذا لابد طبعا نتصرف في الموضوع ده. إذا العطور هنا مهمة جدا. طيب الآية بعد كده ربنا سبحانه وتعالى يقول: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. يعني مين بقى الذي يجرؤ أنه يحرم ما أحل الله اللي هي الزينة والطيبات من الرزق؟ قل هي الذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. يا جماعة اللي هو بتوع السنة والكلام ده لهم لا يعلمون. بعد كده ربنا سبحانه وتعالى رد تاني قال: قل إنما حرم ربي، ده بقى اللي ربنا حرم، الفواحش ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. إذا كل الهدس اللي هو بصنعه الدين السني والدين الصوفي والدين الشيعي ده تقول على ربنا بجهل وبغير علم. ده بالنسبة لتحريم العطور.
وحاليا دلوقتي يعني سمعنا ان هو بوبا برضو التمسك بتحريم العطور، وان ما في بيعملوا حاجات صابون مش له ريحة، وحاجات مزيلات مش لها ريحة، ده كله عشان خاطر التمسك بحكاية تحريم العطور. يا اخوانا ما فيش تحريم للعطور في الحج. المحظورات في الحج ربنا سبحانه وتعالى ذكرها، اللي هي الرفث والفسوق والجدال وقتل الصيد وحلق الرأس أثناء الإحرام، حتى لا يقتل المحرم ما قد يكون في رأسه من حشرات أو ما يكون في ملابسه من حشرات. وربنا سبحانه وتعالى جعل فدية على من يحلق رأسه وهو محرم أو من يقتل الصيد البري، وقال سبحانه وتعالى ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو بأذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. والآية واضحة، لكن دول عملوا أحاديث، وأحاديث تعارض هذا، ومنها بقول لك إن إباحة قتل 5 فواسق في الحرم: الفار والعقرب والغراب والحداء والكلب العقور، وده موجود في صحيح مسلم وفي موطأ مالك. يعني هم مش عاجبهم كتاب ربنا على سبحانه وتعالى على الإطلاق، هم لهم دين ملاكي وبشرعوا فيه اللي هم عايزينه، وبين يختلفون مع بعضهم البعض. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.